اليوم ليس مثلا او شعرا، بل حروفا خجله اغتالها الثمن، تتوارى خوفا وخجلا من ضعفها وقله حيلتها. اليوم ساعتذر علنا بعد ان اعتذرت ملايين المرات سرا. ساعتذر منك وطني، فلسطين ارضي وطني ووجعي. لا تدري الحروف كيف تنتظم كي تليق بك، وتنحني الاقلام استحياء امام جبروتك وصمودك. اعلم مدى وجعك وطني، فانت النازف بغزه جرحا يدمي قلوبنا، واقصانا جرح القلب ينادي وا عربا، وخليل الرحمن تبكي وجع استباحتها يا ابراهيم. ومدننا استبيحت، وقرى هجرت تصيح وجعها، والدمع انهار دماء وما يجيب. وزيتونه وطني التي اطعمت ابي وجدي وكل عشيرتي تستصرخ، اين جذوري؟ اين سواعد من زرعوني لما جعلوني قطعه من تمثال من قطعوني؟ موجوعا انت يا وطني، وليس من احد يداويك، وليس من احد يواسيك. خجله منك انا يا وطني حد الوجع، خجل مملوء بالذنب. انت وجعي، الما يعتصرني يدمي فؤادي بخناجر الضعف، والقيد يكبرني كصخره فوق صدري. ربما لا يحق لي ان اناديك وطني، وربما لم اعد استحقك، فانا لم افعل في سبيلك شيئا. هكذا انا مخلوق ضعيف لا يملك الا مواساتك، وقلمي يقف عاجزا فما يستطيع ان يحمل ريح عشقه ووجعك. اعتذر منك وطني، اعتذر من كل شهيد نزف روحه في ترابك، واعتذر من كل امهات الشهداء، ومن كل دمعه ذرفنها او اهه اطلقناها على فلذات اكبادهم، واعتذر من كل قطعه ارض داسها غير ابنائك فدنسها. هذه اعتذاراتي اسوقها لك فلسطين، ان تسامحيني او ان تغفري لي. لا الومك ان لم تقبلي، فانا نسينا صبرك في هموم هزائمنا، وما عادت تنفعنا دموع تواسينا. اعذرني يا وطنا احمله في قلبي ويتغلغل في حتى النخاع، مهما كتبت ومهما فعلت فما افيك حقك من